البلد يا حضري. يا سيد صورنا كده مصر يا جدعان. عاجبك يا كابتن اللي بتعمل فينا ده؟ يا كابتن صورنا كده مصر يا باشا خليك كده. انا عديك كده العدى. معلش عديك كابتن. ايه اللي انت بتعمله يا عم؟ يعني يا رجاله اقسم بالله يا عم انت يعني انت بتغلط فيها تاني. معلش يا كابتن. معلش يا كابتن. بس انا مش نفسك يا والله. معلش هنشال ان شاء الله. انتوا عارفين هنشال سوا نلعب. خش من هنا يا كابتن. خش من هنا حاجة خالص. فين في العربية يا استاذ؟ فين في العربية؟ يا جماعة العصابة الحضر يا جماعة. ده عد الكابتن يا رجالة. عد الكابتن يا رجالة. أهم حاجة.